ونشوف ايه الجديد اللي حصل من شركة سامسونج في المؤتمر الأخير. عندنا خبرين، هناخد أول خبر بيقول سامسونج تكشف عن جالاكسي واتش 4 مع مستشعرات لقياس نسبة الدهون وقوة الشخير ولا مؤاخذة. طبعا الشخير اللي هو مقصود بيه الصوت اللي بيطلع من الواحد وهو نايم يعني، بس ده للتوضيح يعني. شركة سامسونج افتتحت مؤتمرها اللي اتعمل من كام يوم اللي تحت اسم جالاكسي انباكت بالكشف عن الساعة الذكية الجديدة بتاعتهم تحت اسم جالاكسي واتش 4 مع طرازين بتصميمين مختلفين، التصميم العادي والتصميم الكلاسيكي. الشركة أو الساعة الجديدة بتعمل بنظام التشغيل اللي تحت اسم One UI لأول مرة، وده نظام طورته سامسونج بالتعاون مع جوجل، يجمع ما بين مزايا النظام التشغيل القديم بتاعها اللي هو تايزن او اس اللي هو بيستخدم في الساعات، ونظام جوجل اللي تحت اسم وير او اس. بجانب التصميم الجذاب طبعا والانيق اللي بيتطور كل شويه والالوان اللطيفه اللي عاملينها، هتتوفر الساعه باصدارين مختلفين زي ما قلنا، واحده منهم بيدعم البلوتوث او عذرا الاثنين بيدعموا طبعا البلوتوث، ولكن واحد منهم بيدعم ال LTE او الانترنت المباشر، ان كانك بتحط فيه شريحه يعني. الاثنين هيجوا باصدارين مختلفين، واحد بقياس ال 40 مللي وال 44 مللي، والثاني النسخ الكلاسيكيه هتاتي بقياس 42 مللي و 46 مللي. هتتمتع الساعه الجديده اللي تحت اسم جالاكسي واتش 4 بوجود 3 مستشعرات، واحد فيهم القدره على قياس زي ما قلت لكم قوه الشخير، وده يعني ولا مؤاخذه لانه دي تجربه جديده على فكره عشان يقيس مدى العمق في النوم وانت النوم بتاعك عامل ازاي والتفاصيل دي. بجانب كمان القدره على قياس نسبه الدهون في الجسم، ودي جديده بقى خالص. كمان القدره على مزامنه الشاشه، انه يعمل سينكرونايز ما بين التليفون والشاشه او الساعه. هتضيف كمان تحسينات لتعقب وضع النوم لجانب المزايا الثانيه اللي توفرت طبعا في النسخ السابقه من الساعه. هتوفر الساعة العديد من المميزات الأخرى اللي بيتم الإعلان عنها، من ضمنها كمان الأوضاع لتعقب اللياقة البدنية والصحة البدنية عموما، كتير من التمارين التي يمكن التدرب عليها لتعزيز اللياقة البدنية. بالإضافة للمزايا دي هتتيح واجهة الون يو آي قدرات أكبر على التحكم في الساعة وشكل التطبيقات، وتدعم تطبيقات مهمة كمان جديدة زي الخرائط بتاعة جوجل وزي يوتيوب زي سبوتيفاي وغيرها. كمان هيتم طبعا بيحصل طبعا تعاون ما بين سامسونج وما بين جوجل في السياق ده. كمان هتقوم بتثبيت اي تطبيقات بيتم تحميلها للساعه على التليفون الذكي اللي بيحصل ارتباط ما بينهم او اقتران ما بينهم. هتضيف الساعه امكانيه التحكم في سماعات جالاكسي بودز من خلال طريقه سهله، وده بيعني امكانيه تشغيل السماعه والتحكم فيها عبر الساعه بشكل مباشر من غير ما تحتاج التليفون. هتتوفر النسخة العادية من جالاكسي واتش 4 في 27 أغسطس بسعر حوالي $249 أمريكي طبعا للنسخة العادية باللون الأسود والفضي والأخضر والذهبي للنسخة الأصغر اللي هي 40 مللي. كمان هتيجي الساعة الكلاسيكية تحت اسم جالاكسي واتش 4 كلاسيك بسعر $350 باللون الأسود والفضي لكل القياسات. طبعا معنا الفيديو الترويجي اللي أعلنت عنه سامسونج في المؤتمر. تعالوا نشوف الساعة الجديدة ونرجع مرة تانية. That the best device to deliver this technology was the Galaxy Watch. Most body composition analyzers have large electrodes that help improve accuracy by reducing contact impedance with the skin. That's why these devices use our palms and the soles of our feet for readings. But in order to include electrodes in the Galaxy Watch, we needed to drastically reduce the size of the electrodes without sacrificing accuracy. Normally, the larger the electrode, the easier to get an accurate reading. But to give you accurate readings, even with small electrodes on the watch, we experimented relentlessly and devised the best hardware and solution. We developed a circuit with multiple switches, which can open and close in 16 different combinations per tenth of a second. In 15 seconds, Galaxy Watch measures electric currents 2,400 times to estimate body composition. Our new solution analyzes how closely the electrodes come into contact with the skin, as well as the amount of impedance at any moment, so the watch can accurately estimate your body composition. In consideration of technological accuracy and design, we also applied a thin, conductive material to the side electrodes, as well as an ultra-thin chromium silicon carbon nitride layer to the back of the watch. When you wear the Galaxy Watch, the two electrodes on the back naturally come into contact with your skin.
If you hold the side electrodes of the watch with 2 fingers, the BIA sensors send and receive electrical signals that measure body composition data. زي ما شفتوا حضراتكم ده الساعة الجديدة وإمكانياتها والتفاصيل اللي عملتها سامسونج، وده جزء مهم جدا من مؤتمر سامسونج، لأن هم الحقيقة اتكلموا عن حاجتين بشكل أساسي أو 3 حاجات، بس أنا بتكلم الأشهر والأهم: الساعة والتليفونات الجديدة اللي هنتكلم عليها بعد شوية، وأعلنوا عن السماعات البودز الجديدة أو الجالاكسي بودز الجديدة، جالاكسي بودز 2. دي ساعة إمكانيات فيها كتيرة فيما يخص الموضوع قياس نسبة الدهون. دي تقريبا أول ساعة تطلق في السوق بتقيس نسبة الدهون في الجسم، ودي من الحاجات المهمة جدا طبعا علشان متابعة الصحة لمستخدمي الساعات. نروح لجزء من المؤتمر اللي عملته سامسونج. الخبر بيقول سامسونج تكشف عن هواتفها القابلة للطي جالاكسي زي فليب 3 وجالاكسي فليب 3 فولد. كشفت شركة سامسونج الأسبوع اللي فات عن التليفونين الجداد القابلين للطي جالاكسي زي فولد 3 وجالاكسي فليب 3 مع تحسينات كبيرة مقارنة بالجيل السابق وسعر يعتبر أقل. طبعا على فكرة ده أول مؤتمر لشركة سامسونج تطلع فيه وبتعلن عن تليفونات، فقط تليفونات قابلة للطي، مفيش نوت، خلاص ما اعلنوش عن نسخه جديده من النوت. التليفونين الجداد دول طبعا بيستخدموا احدث معالجات كوالكوم، احدث تقنيات الذاكره والرام، بيتميزوا بوجود شاشه مرنه، قوه مقارنه طبعا اقوى كمان وافضل من السابق، دعم لمعيار مقاومه الماء لاول مره في الشاشات او التليفونات القابله للطي. هيتوفر تليفون زي فولد جالاكسي زي فولد 3 بيبدأ سعر التليفون من $1800 أمريكي، وده يعتبر على فكرة سعر أقل من النسخ السابقة. كمان هيكون متاح في السعودية بسعر حوالي 6800 ريال سعودي للنسخة ال 256 جيجا، وحوالي 7100 ريال سعودي لنسخة ال 512 جيجا بايت، وده تليفون الفولد اللي هو الأقوى والأفضل في التليفونات اللي اعلنت عنها سامسونج، لكن طبعا سعره كبير جدا. هو التليفون بيتطبق يبقى كانه حجم التليفون العادي لكنه سمكه اعلى شويه، ويقدر يتفتح فيكاد يكون بقى قرب التابلت. التليفون الثاني اللي اعلنوا عنه اللي هو جالاكسي فليب 3 هيتوفر التليفون ده مع 7 الوان. الطريقه التليفون الجديد ده لا بيتطبق بقى كده، مش بس بيتقفل، بيتطبق. السعر بتاعه هيبدا من حوالي $1000 تقريبا، سعره هيكون متاح في السعوديه اغلى شويه، حوالي تقريبا 4000 ريال سعودي لنسخه ال 8 جيجا بايت وال 128 جيجا بايت. طبعا بنقول اسعار في السعوديه عشان ده اقرب الاسعار للمنطقه العربيه، عشان الناس اللي عايزه تعرف اسعار التليفونات دي عامله ايه، لان هو بيبقى في بلده ب $1000، بيوصل عندنا في بلادنا العربيه السعوديه مثلا يعني رحمه شويه 4000 ليره، 4000 ريال عذرا، في مصر تلاقي سعره بقى الضعف كمان. لكن عموما تعالوا نشوف المؤتمر، نشوف الاعلان اللي عملته سامسونج في المؤتمر عن التليفونين الجداد ونرجع مره ثانيه.